السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. لأني كتير بحب أشرب النسكافيه، فدايما بفكر كيف أعمل حلويات جديدة كمان بنكهة النسكافيه. اليوم حنعمل كرات النسكافيه بطريقة كتير سهلة وطعمة كتير طيبة، حلا كتير بيلبق للقهوة. خلونا نشوف الوصفة وما نطول أكتر. نبدأ بتحضير الحشوة اللي بدنا نحطها جوا الكرات. بيلزملنا ملعقة صغيرة نسكافيه أو أي قهوة سريعة الذوبان، بنخلطها مع نصف ملعقة كبيرة من المي السخنة، تكون كتير سخنة وما نكتر مي أكتر من هيك، بس بدنا ندوب النسكافيه. بيلزملنا كمان 20 قطعة من البسكوي بيطلعوا 100 جرام. تستعملوا أي نوع متوفر عندكم، بس بدنا نوع يكون طيب ولذيذ، ما تكون طعمته خفيفة لأنه بيأثر على طعمة الحلا. فاستعملوا نوع انتو بتحبوا طعمته. بدنا نطحنه بشكل ناعم، بس ينطحن بشكل كامل منضيف عليه ملعقتين كبار من الزبدة مذوبينها مع خليط النسكافيه، وثلاث حبات من الجبن الكريمي، يفضل يكونوا بحرارة الغرفة حتى دغري ينخلطوا سوا. وفي حال ما عندكن الماكينة، فيكن تعملوا كل الخطوات اللي ذكرناهن قبل بالإيد. أول شي ببين علينا أنه هو ما كتير ماسك على بعضه، بس لأن نحنا ما حنخلطه بشكل كامل بالماكينة، بنرجع منشده على بعضه ومنكمشه بإيدينا بهيدا الشكل. وإذا احتجنا ملعقة أو ملعقتين كبار من الزبدة مندوبن ومنضيفن على الخليط حتى يكمش أكتر على بعضه. بدنا يوصل لهيدا القوام بإننا نكوره بسهولة وما يعذبنا. وهلأ بننتقل لتحضير التغليفة. بيلزملنا كوب من الحليب السائل بحرارة الغرفة، منضيف عليه نصف كوب من نشا الذرة، ونخلطهم مع بعضهم على البارد من دون أي نار ومن دون أي حرارة حتى تروح التكتلات. بعدين منضيف عليهم ربع كوب من السكر، ونخلطهم شوي ومنحطهم على نار هادية لمتوسطة لحتى يغلوا عنا ويشدوا. وأول ما نحس إنهم بلشوا يسخنوا، منضيف عليهم ملعقة صغيرة من النسكافيه ومنكمل تحريك. وهلأ بس يقرب على الغليان حتلاقوه فجأة صار عم يشد كتير بسرعة، فخففوا كتير النار وما تخافوا، بس خلوا ايدكم بالتحريك حتى توصلوا لقوام متماسك على بعضه وطقيل بهيدا الشكل. لازم تكون كلها هيك متماسكة على بعضها وعاطية كثافة وقوام تقيل، بنكون وصلنا للقوام المطلوب. هلأ بدنا نقلها على صحن وبنتركها حتى تبرد بشكل كامل. وإذا شوب عندكم كمان، فيكم بس تتدفى بتفوتوها على البراد حتى تسرعوا أكتر بعملية التشكيل. لازم تكون باردة على الآخر حتى نقدر نشكلها بسهولة. وهلأ لبين ما تبرد التغليفة، بدنا نبلش نحضر الكرات يلي بدنا نحطهم جواتها. شايفين لونهم شو حلو وكتير سهل الشغل فيهم، طعمتهم كمان كتير لذيذة، وفيها طعمة النسكافيه اللي حطيناها عطيتهم إضافة كتير حلوة. هلأ بردت التغليفة عنا، نمسح ايدينا مسحة زيت ومنبلش نشكل بهيدا الشكل، نعمل فراغ حتى نحط الكرة جواتها. منسكر عليها منيح ومندورها بإيدينا حتى تاخد الشكل الدائري. وما تاكلوا هم إذا في أي لمعة على الكرات، حتروح بعدين بس بدهم يتبردوا جوا البراد. منكمل على كل القطع بنفس الشكل. حبيت جرب قطعة ما قلها علاقة هي بالوصفة، بس هيك عم جربها. عكست الحشوات والتغليفة ببعضهم، حسيتها طلعت حلوة، خاصة بس تنفتحها شكلها كتير حلو، بس منا كتير عملية لكمية كبيرة، بس قلت بشارككم فيها. وإذا حبيتوا تجربوها اعطوني رأيكم فيها كيف لقيتوها. هلا بس خلصت الكرات كلياتهم، بنفوتهم على البراد حتى يبردوا بالكامل، يعني تقريبا 20 دقيقة. وهلأ بعد ما تبردوا بالكامل، أكيد انتو فيكن تتركوهم مدة أكتر. أنا قلت أقل مدة لازم نتركهم فيها حتى يشدوا أكتر على بعضهم ويبردوا بالكامل. عند التقديم بنصفهم بالشكل اللي بنحبه جوا الصحن، ومنحط عليهم كاكاو بودرة على الوجه، مننخلوا نخل بيعطي شكل كتير حلو على الوجه، وبيعطي كمان طعم كتير طيب للحلا. بس تناكل كل قطعة بيندمجوا مع بعضهم طبقتين، طبقة بسكوي من جوا، طبقة كريمية من برا، كتير لابقين لبعضهم بالنكهات وبالقوام كمان، يعني بيكملوا بعضهم. هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم. عن جد كتير بنصحكم تجربوا هيدي الوصفة وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.